سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والتسليم على سيد الأنبياء والرسل وعلى آله وأصحابه أجمعين قد أنزل الله سبحانه وتعالى على رسوله الكريم كتابا عظيما كتابا وجيزا لا يتطرق لساحته تحريف ولا يشذبه تبديل ولا تزييف كتابا لم يكل حفظه إلى ولي ولا إلى صفي بل تولاه برعايته وعنايته إلى يوم البعث كتابا أسكت الفصحاء بفساحته وأخرس البلغاء ببلاغته حتى آمنت الجن وأذعنت لتعاليمه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال سيدنا رسول الله عليه الصلاة والتسليم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين